السلام الله عليكم إخواني أخواتي، ومرحبا بكم في هذا الفيديو. بدون مقدمات غندخلوا في الموضوع. شوفوا هاد الصورة ديال امرأة عجوز مليوحة في les couloirs كنظن ديال واحد المستشفى. واش هادشي معقول؟ هادشي ماشي معقول، هادشي ماشي معقول. كنوضو كنضاربو مع، احنا مضاربين مع، كنعيبو على اخواننا الجزائريين، احنا كنعيبو على فرنسا دارت ودارت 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 ودارت. oui الاشياء الخارجية ولا السياسية خليها للدولة، خليوها البوريطه، خليوها المستشارين الملك. حنا في حياتنا اليومية واش هادشي كيجيكم معقول؟ هادشي ما كيجيكمش معقول. كيقول لك ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. لينا المغرب 13 قرن من الحضارة، واش يعقل الا كان مغربنا الحبيب عندنا 13 قرن من الحضارة ما قدرش يبني لينا قاعة الانتظار؟ غنهضروا دابا غير على قاعة الانتظار، حنا ما ندخلوش الداخل l'hôpital كاع. واش هكا يستقبل المواطن المغربي ولا اي مواطن دخل المستشفى؟ ما كايناش قاعة الانتظار، الانتظار هي على الضص، هي النعس على الضص. هذا عيب، والله عيب، والله عيب. اش من كلمة غادي نقول؟ انا من الناس اللي ما كنبغيش ننتقد في les réseaux sociaux بلادي، ولكن ضروري خصنا نهضروا، تالين غنبقاو ساكتين. قاعة الانتظار عباد الله ما كايناش، قاعة الانتظار ما كايناش. اجي تشوفوا في اوروبا، حنا اللي كناتاكيو فرنسا، فرنسا السويد، فرنسا السويد، فرنسا السويد، ونعايروا تركيا واللي ونعايروا تركيا. سيروا شوفوا تركيا، سيروا شوفوا المستشفيات، اجيو لفرنسا تشوفوا المستشفيات، سيروا السويد، المانيا تشوفوا المستشفيات. عباد الله، اختي رحمها الله ملي كانت في المستشفى ديال تولوز مشيت نشوفها، تخلعت من السبيطار، تخلعت، بديت كنصور كنقول واش انا داخله المستشفى ولا داخله الاوتيل. والله المستشفى ما باين عليه المستشفى، غير داك السمية اللي مكتوبة عليه oncologie hôpital de Toulouse، هادي oncologie صافي. ال parking فيه 3 هكتار، 3 هكتار غير ال parking. قاعة الاستقبال اقسم بالله اخوتي لا فيها facilement حوالي 2000 mètres carrés ديال الاستقبال. دخل à gauche باقا كنعقل كتلقى واحد 4 ولا 6 ديال الكراسة بحال ميكا ولا بلاستيك، باش حتى لا دخل شي واحد ودار عليهم الدم ولا دار عليهم شي حاجة كيتمسحوا دغيا. les femmes de ménage كاينين، les femmes de ménage خدامين 24 heures sur 24. كتورني à droite عاوتاني كتلقى des fauteuils بحال des bancs هما en plastique زوينين كتجلس عليهم. علاش en plastique ولا en skaï ولا شي حاجة؟ باش حتى لا شي واحد تقيه ولا دار عليهم شي حاجة ولا دم كيتمسحوا tout de suite. Les femmes de ménage كيدوروا بال talkie-walkie، les femmes de ménage و تا les hommes de ménage. الناس كتدخل الا كان الزحام بعدا كتلقى علاش تجلس. Les fauteuils roulants، دوك les fauteuils اللي كيدفعوا بهم الناس كتلقاهم خارج باب السبيطار كيتسناوك باش تحط باك ولا اختك ولا امك اللي معاك وتمشي تاخذ ال fauteuil وتجلسوا فيه وتستاسيوني الطوموبيله وتدخل الناس. قاعة الاستقبال فيها des lits، دوك les lits اللي كيدفعوا باش اللي ما قدرش مسكين يبقى جالس كيديروه دوك les lits. واش ما كاينش حتى 3 ولا 4؟ هاد السيدة خصها تكون ناعسه على داك le lit. واش هاد الشيء ما كايناش؟ الدولة لا ما دارتوش ايها المحسنون نوضوا ديروه. يا ايها المحسنين دوروا على السبيطارات عافاك. الدولة شتا ما عرفتش واش خلاتنا ولا نسات الصحة. الدولة كتشجع الكلينيكات وما كتشجعش المستشفيات. خصنا مستشفيات، عندنا الدولة عندها هكتارات فابور تبني لينا فيهم، هي الارض عندنا فابور، اليد العاملة عندنا رخيصة، عندنا المهندسين ديالنا كيخدموا في اوروبا، كيخدموا في امريكا، كيخدموا في السويد، عندنا des architectes ديالنا. راه تبارك الله ملي كتمشي لمراكش وكتشوف ولا الدار البيضاء ولا في اي مدينة كتشوف البنايات العظيمة، شكون اللي داروها؟ داروها des architectes marocains. علاش خيرنا كيمشي لغيرنا؟ كتجي لفرنسا كتلقى des architectes مغاربة، كتمشي l'hôpital غير ديال بيربينيو عندنا فيه مغاربة، ديال تولوز فيه المغاربة. فرنسا عباد الله ملي جات la crise في سوريا والاطباء والفرمليات وداكشي هربوا من سوريا، فرنسا عطاتهم les papiers وخدماتهم وخدموا. حنا راه عندنا جوج ولا ثلاثة هنا جاو خداوهم كيتضاربوا عليهم، كيفتحوا للراس والعقل والدماغ وداكشي. هما جاو عندنا وعطاوهم الاوراق وصوبوا لهم لولادهم وكلشي، استفدت منهم فرنسا. فعاود ما نبقى ننتقدوا في فرنسا دارت هاد سويت دارت هذا. يا جماعة المسلمين قوموا بالدور ديالكم الاسلامي الحنان. حنا قلنا لكم صوبوا لنا غير les salles d'attente، صاله الانتظار. ها حنا نقولوا نمشيو مع الدولة، ما عندناش الاطباء بزاف، كاين خصاص، ما كاينينش الفرمليات، كاين خصاص، ولا تالين كتسناو ولا عندنا خصاص في المغرب. جيبوا الناس، جيبوا des cadres، جيبوهم من تونس ولا الجزائر ولا السنغال ولا فرنسا ولا ايطاليا ولا المانيا ولا تايلاند ولا الصين، جيبوهم بحال اللي كدير فرنسا. فرنسا كتقول لك عندها خصاص في الاطباء، كتجيب الاطباء، جابتهم من رومانيا، جابتهم من يوغوسلافيا، جاتهم من الصين، جات من الفيتنام، جابتهم. اللي بغى يجي لفرنسا ويخدم ويعطينا الحنكه ديالو كتاخذو. حتى حنا خصنا نديرو هاد السياسة التفتح. واش العام اللي جا غادي يلقانا باقيين ما لقيناش السياسة ونعطيو les autorisations les cliniques؟ les cliniques ما قادينش. احنا كنشوفوا الفضائح اللي كطرا في ال cliniques لان ما عندهمش الامكانيات وما عندهمش الاختصاصات كلها. اذا الدولة خاصها تقوم تبني لينا، عندنا الاراضي فابور. فرنسا الدولة لا بغات تبني شي مستشفى خاصها تشري 20 فيلا وطيحها ودي كيطيح عليها غلا. المغرب ما غيطيحش علينا غلا، الارض عندنا فابور، 5 هكتارات ولا 10 نديرو فيها مستشفى، نديرو les parkings، نسهلو على الناس. طوبيس كيديروه كاع les lignes كتمشي للمستشفى تقريبا، يمكن غنبالغ فيها، الطوبيس تقريبا خدام 18 ساعة 18 ساعة، وكاينين les ambulances وكاين كلشي. كنترجى من المحسنين، ترجى من المحسنين غير يدوروا على قاعة الاستقبال، قاعة الاستقبال يدوروا عليهم ويديروا فيهم فين يجلسوا الناس، فين ينعسوا الناس. ينعسوا كنعني غير يديروا لهم غير دوك الكرارس بين ما جات النوبة ديالهم، لا كانوا الاطباء مشغولين. غنبقاو نقولوا المغرب ارض الحضارة، المغرب ارض الحضارة، ونمشيو مساكن غير دوك جيراننا مساكن اللي عندهم مشاكل، ولا نمشيو لتونس اللي عندها مشاكل ونبداو نقارنوا راسنا بتونس. لا، خليو الجزائر tranquille، خليو تونس tranquille. خصنا نتعاندوا مع القوى. وتركيا عندها مستشفيات احسن منا، ولا salle d'attente في تركيا يا عباد الله والله حتى هي لا فيها شي 1000 mètres carrés ولا 500 mètres carrés، وكتدخل وكتلقى صالون هنا وصالون هنا صالون هنا بين ما جات النوبة ديالك، وديروا لك التلفزيون وديروا. هي تركيا تقريبا المستوى ديالنا بحال المستوى ديالهم، علاش ما يكونش عندنا؟ فرنسا حتى هي كتدخل كتلقى ملي كتسنى كتلقى دايرين لك التلفزيون جوج قاعات، ما بغيتيش القاعة تشوف التلفزيون كتمشي بغيتي التلفزيون باش غير الوقت يدوز دغيا. كيديروا لك باش ما تنوضش la violence، حيت كتكون la violence كيجي شي واحد مريض فيه الوجع ولا كيرد ولا كتجي مرا مع ولدها خايفة عليه يموت ولا شي حاجة، الناس كتبقى تعصب وتغوت وتمشي للفرمليات وتمشي ولا l'accueil يبقاو يعايروا، دايرين ليهم باش يلهيوهم شي شوية من ما جات النوبة ديالهم. وحنا مرا مليوحه الوسط، تا واحد ما هزها، تا واحد ما نضغوت فينا. هو الوزير، علاش الوزير ما ينوضش يدير تعليق على هذه؟ هذاك السيد بايطاس علاش ما ينوضش يغوت على هذا الشيء؟ احنا فين شفناه؟ شفناه مشاو كيبايعوه الناس في الصحراء. واش ولا باغي يولي باغي يخلق لينا مملكة في الصحراء؟ لاش غادي لينا للصحراء؟ 70 جمل، ديك 70 جمل هذاك الراجل اللي عطاها ليه ولا ديك المراة اللي عطاتها ليه تمشي تعطيها المحسنين يعطيوها يديروا لنا قاعة الاستقبال. حنا بغينا غير قاعة الاستقبال ونخليو الدولة تكلف بالاطباء. واش الدولة كتقري الاطباء كتقريهم 7 سنين ولا حتى ل 15 عام، وملي تخرج يمشي لا خاصو يسيني معها contrat يخدم معها على الاقل 8 سنين ولا 12 عام ولا 15 عام. الا تخرج الطبيب على 30 يخدم مع الدولة على الاقل 10 سنين، لان كوناتو خاصو يعطيها اللي عطاتو، بحال اللي كدير فرنسا، بحال اللي كدير امريكا، بحال اللي كيديروا واحد اخرين. ما بغيتيش الدولة تقريك، تقري في ال privé ودبر راسك، سير لل privé ديالك. خاص الدولة تعيد النظر في هذه السياسة ديال الصحة. وال quartier دابا، les quartiers ما كاينينش دوك المستوصفات اللي كانوا في السبعينات والثمانينات والتسعينات. كنت لا ضرك راسك كتمشي tout de suite عندك المستوصف، كتلقى كيدوزو 30 ولا 40 في الناس ولا شي حاجه. دابا ما بقاش حتى هادشي، والكلينيكات الكلينيكات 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 الكلينيكات، والناس كيتشكاو من الكلينيكات. اذا فعوض ما نبقاو نعايرو في الجزائريين ونعايرو في الناس اللي بقلنا، خصنا نتعاندو مع ما احسن منا، نتعاندو مع فرنسا اللي كتحترم المرضى ديالها، نتعاندو مع ايطاليا، نتعاندو مع السويد. حنا غنبقاو نضربوا، هادوك حرقوا لنا القران، هادوك داري، ويحرقوا القران من دابا حتى الصباح. حنا حتى واحد ما غيحيد لينا الايمان ديالنا، حتى واحد. اللي بغى يحرق القران يحرقو، راه ربي غادي يحرقو شي نهار. ولكن نتعاندو مع السويد، نتعاندو معاها في احترام الشعب، في الديمقراطيه، في الحفاظ على كرامة الشعب. هاد المراة خاصها الكرامة ديالها، حافظوا ليها على الكرامة ديالها. ما كطلب والو، بغات الكرامة ديالها، بغات هذا مستشفى الدوله، بغات تحترم، ما تبقاش ناعسه في الارض. شي واخا تكون غير éponge في الارض ديروها. وكناشد المحسنين يديروا واحد الدورة على المستشفيات الى يمكن ليهم يحسنوا الوضع ديال قاعة الاستقبال. وكنطلب من رجال الدين، دخلت عليكم بالله والنبي رسول الله، لا بركة ما تبنيو لينا في المساجد، لان اولا يمكن لينا نصليو في ديورنا، ثانيا كتمشي ل quartier، سيروا مثلا شي حي بحال دابا في مراكش. مؤخرا كنت في مراكش في تاركه، وتاركه شحال فيها من شحال فيها من جامع؟ لاش حنا ثلاثة وربعة جوامع؟ واحد بركه، واحد بركه. ودوك فلوس ديال دوك ثلاثة ولا اربعة اللي 150 مليون ولا 160 مليون، سيروا شريو بها القطن، الدواء الاحمر، ليباري، قاعة الاستقبال. ورجال الدين راه عندكم دور، عندكم واحد الدور الريادي. غتبقاو تقولي لنا هذه حلال، هذه حرام، هذه حلال، هذه حرام، وتبقاو تخرجوا لينا في les sites وتبقاو تخربقوا لينا الدين. الناس بغات اولا الكرامة ديالها. حنا عندنا المسلمين في المغرب، مسلمين كنطبقوا الاسلام، الاسلام ديالنا ما فيه شك، ولكن خصنا المعامله، خصنا المعامله، خصنا الاصلاح، خصنا كرامة الانسان. هادشي اللي كنبغيو. راه من العيب، راه عار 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 علينا حنا نقولوا مسلمين وهادشي هاد المراة نعسانه. واش في دول الخليج غادي تشوف هادشي؟ واش في اوروبا غتشوف هادشي؟ واش في اسيا غتشوف هادشي؟ يمكن كاين شي دول غتشوفهم، ولكن حنا ما بغينا نتعاندو مع اللي ما حسن منا، بغينا نحافظوا على كرامة الانسان. وهذا هو الفيديو ديالي اليوم، هذا هو الفيديو ديالي. وبركة ما تبقاو المغرب عظيم، المغرب عظيم، تضاربوا على الكره وما تضاربوش على المستشفيات. الرياضة مهمة طبعا، الرياضة مهمه، ولكن ام احسن ال budget ديالنا يمشي في المستشفيات ولا نمشيو؟ شنو هي الاسبقيه؟ راه كتحشم ملي كتشوف شحال واحد كيموت في النهار، شحال من واحد كيموت في السيمانه. عندنا الخصاص في الاطباء، الخصاص في الفرمليه، الخصاص في الاستقبال. خصنا نهتموا بالصحه. الناس اش باغين؟ باغين الصحة والتعليم، الصحة والتعليم. شكرا اخواني اخواتي، كنتمنىكم تبارطاجيو هذا الفيديو، نتمنىكم الا بغيتوني نرجع خصني تشجيعاتكم وتعليقاتكم، وشكرا. واقترحوا لي شي مواضيع الا بغيتوني نهضر عليها، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.